بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جرح المبتدع الصادر من أهل العلم هل هو ملزم أم لا؟ إلزام فيه مبتدع عند عالم ستتشو جرح سادرقو بقات يالو يهون عالم إيه عالم يوسنو الثاني يلك سوچن ياس قدداتشوال وينس اندتنو قدايو آس قدادنو وينس مرچ اللاتشو يميلو رئيساتشن عند عالم بقي هنا ማስረጃ ይዞ አንድን ሰው ጀርህ ካደረገው የመቀበል ግዴታ እንዳለብን እያየን የመጣ ነው። መቀበል ግዴታ መሆኑን ከተጠቀሱ ዑለማዎች መካከል الشيخ مقبل ابن هادي الوادعي رحمه الله كون بفيت ايتنا لما استواسيها النو الأجوبة الندية عن الأسئلة هولندية كسنيو شريطاتشو لاي ጥያቄ ቀረበላቸው ምን የሚል ጥያቄ ቀረበላቸው بعض الناس يرد قول الجارح من علماء السنة في بعض المبتدعات كسوች ከፊሎቹ ከሱና ዑለማዎች አንዱ የተቸው የሆነን ሙብተዲዕ ላይ رد አደርጋለሁ አይቀበሉም بحجة أن هذا المجروح لم يتكلم فيه باقي علماء السنة أم يقربت مصرجا من دنو إيه مجروح سو يتتشون آكال ليلوتشو يسنة علماء ألتتشتم ألتناقروا منا بميلو مالك ليلوتشو ألتناقروا سلزه أين فلان وفلان يتعلم ሌሎቹ ዓሊሞች ይታሉ ለምን አልተናገሩም የሚለውን لماذا لا يتكلمون لو كان حقا لتابعوه ይህ ዓሊም የተናገረው ንግግር እውነት ቢሆን ኑሮ ሐቅ ቢሆን ኑሮ ሌሎቹ በተከተሉት ነበር ሌሎቹ ዑለማዎች በገጠሙትና በተስማሙ ነበር ስለዚህ هل يشترط في الكلام على الشخص وتجريحه أنه بمدفون نجر لما انصاتنا لما تجد أن يكون أكثر علماء السنة أو كلهم قد جرحوه بركاته علماء السنة ويم ملو جرح ما درقال لباتشو ما تجد لباتشو إيه جارحه جن يميتشو آكال نعم ما سرج يفرو دغمرات على بينات من كلام هذا المبتدع ايه مبتدع كتناغروا نغير ما سرج له من خلال محاضراته وتآلفه كمي سطاچو محاضراዎች ከጻፋቸው ኪታቦች ውስጥ ነው ጀርህ ለማድረግ አስባቦችን ያወጣቸው ማለት ነው ከዛ ሸይኹ الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله تعالى من بلو ملسو إن أنت ودموش هو يكالوا بهالا ما قرأ القوم المصطلح أن يهزبوش مصطلح الحديث الكرم أو أنهم قرأوه ويلبسون نجر المصطلح الحديث أرسوال قلبس وشري تلبيس إياد الربنا يلبسين تلبيس إياد الربنا يلبسين ملبسوش ناشوار ملبسوች ናቸው ካሉ በኋላ አንድ ዓሊም من علماء العصر በወቅታችን ካሉ ዑለማዎች መካከል አብረዝ አልብራሂም ማስረጃዎችን ግልጽ ካደረገ ሙብተዲዓ የሆኑ ሰዎችን እነገሌ ሙብተዲዓዎች ናቸው ብሎ ማስረጃ ግልጽ ካደረገ ነቅበሉ ወየጂቡ ቀቡሉሁ መቀበል ግዴታ ይሆናል ብሏል መቀበል ግዴታ ይሆናል ግዴታችን ነው ይሄ
علماء كالتسمى مبت أن نقبل يميلو أكهات يلوتو علماء لمن زمالو لمن السوق التسمامهم سلزه قدايو أفقد دايدلم إيالو لم يتبتبوا سوش من قالوا نقبل ويجب قبوله قدتاتنو الله سبحانه وتعالى بالقرآن يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا بلا الله عز وجل عدل هنا تأمن هنا سو وريك متى نقبل نقبل مفهوم الآية يا آية ومفهوم هنا أي نعم إيه قرآن أنكز يتتاكه سنورات يتزلاته سنور فأين أنتم من الآية التي تدل على أنه إذا جاءنا العدل بنبأ نقبله وإذا جاءنا الفاسق بنبأ نتبين عدل هنا سوى كمتا أي نعم مقبل عند اللبن فاسق كمتا تبين ما درج عند اللبن تثبت ما درج عند اللبن كم منا قروا أنكز يتنا لا تشوف قالوا بهلا فالمهم القوم ملبسون ملبسوች ናቸው ይሄን ሼኹን ይግር ነው ملبسوች ናቸው አይ አንድ አይነት አዎ አሳበል ጀርህ ተናግሯል ግን ይም ሆኖ ያለ ኢልዛም አይደለም ጉዳዩ አስገዳጅ አይደለም እያሉ የሚሉ ሰዎች እነኚህ ሙለብሶች ናቸው አላቸው ሙለብሶች ናቸው كذلك مخالفون لعلمائنا المتقدمين ولعلمائنا المتأخرين دروم لنبروت علماء አሁን ምን አሉት ዑለማዎች ዘግይተው ለመጡትም ዑለማዎቻችን ጋር የሚጋጭ የሆነ ሐሳብ ያላቸው ሰዎች ናቸው ይላል ስለዚህ الجرح المفسر መቀበል ዋጅብ ነው ዋጅብ ነገር ደግሞ የመቀበል ግዴታ ኢልዛም አለበት ማለት ነው ስለዚህ ኢልዛም አለ ጉዳዩ ላይ ማለት ነው መስአላው ርዕሱ ላይ ኢልዛም አለ ዋጅብን ሳትወድ በግድህ መቀበል አለበት ዋጅብን መቀበል አለበት أي نعم العلامة الصنعاني رحمه الله تعالى كتابات شولاي إرشاد النقاد كسنيو كتابات شولاي مالك بن أنس شعبة ابن إسحاق بتملكة عند تلايو باله درساتنا يتنان إمام مالك دجال من الدجاجلة بلو ابن إسحاق صاحب المغازي يسرى كتاب اللاتو ساتون لتشوت شعبة دقمو إنه أمير المؤمنين في الحديث بلو اندالو باله درساتنا يتنان هلت تلك درجة اللاتو علماء في رجل واحد من رواة الأحاديث حديث كم يزجبوا ابن إسحاق حديث كم يزجبوا عندنا بس لا يسلايتوات كجيزة وهلا يمت يهونوا علماء أي نعم ሁላቸው የደረሳቸውን እንደተከተሉ አይተናል በኢማሙ ማሊክ በኩል ያለው ابن إسحاق جرح يدرسው ሰው ابن إسحاق ያለበትን እንደማይቀበል እንዲሁም ደግሞ በሹዕባ በኩል ابن إسحاقን ስላወደሱት እሱ ያለበት ዘገባም ሪዋያን እንደሚቀበል አይተናል ነገር ግን كل ذلك راجع الى الروايه لا الى الدرايه ብለዋል ጉዳዩ ከሪዋያ ጋር የተሳሰረ እንጂ ከዲራያ ጋር አይደለም ምክንያቱም ሙመያዎች ምን እያሉ ያሉት ጉዳዩ ከዲራያ ጋር የተሳሰረ ነው እያሉ ያሉት በአክስ ማለት ነው ምክንያቱም من قبل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهيه الاجتهاديه اجتهاد ጥራትን ራእይን ግንዛቤን የሚያስተናግዱ ከሆኑ ከፊቅህ መሳኢሎች ጋር ተመሳሳይነት ያለው እያሉ ያሉት ምን كلام أئمة الجرح كلام علماء الجرح والتعديل في الرواة وكذلك جرح المبتدعات مبتدعات ثم تتثبت ملكة
እንዲሁም ሩዋቶችን መተቸትን በተመለከተ ተዕዲል ማድረግን በተመለከተ እንዲሁ ተመሳሳይ ነው المسائل الفقهية الاجتهادية ጋር ተመሳሳይ ነው ለሚሉ ሰዎች ይሄው العلامة الصنعاني من يرنا ያሉት كل ذلك راجع إلى الرواية لا إلى الدراية فهو ناشئ عن اختلاف الأخبار የዜናዎች መለያየት ነው ከዛ የመነጨ ነው እያሉ ነው እየነገሩን ያሉት ማለት በጥረት የሚደረግ ነገር አይደለም ለዚህም ነው ከጊዜ በኋላ የመጡ ዑለማዎች ጠለቅ ያለ ዕውቀት ያላቸው ጠለቅ ያለ ግንዛቤ ያላቸው ይህን ጉዳዩን ይፈትሹትና ከዛም ይደርስበታል ኢማሙ ማሊክ ابن إسحاق محمد بن إسحاق دجال من الدجاجلة بلو يالبت مكنياته خرج مخرج الغضب بقطع ملكنو لمن ابن إسحاق يا مالك يا إمام مالك أوقت أقرب لي فأنا بيطاره أني دكتور رن أكمل له يا إمام مالك كتاب موطئ أقرب لي ውስጡ ያለውን ችግር ሁሉን ያወጣላቸዋለሁ ብለው ስለተናገሩ ኢማሙ ማሊክ ተናደው ነው ደጃሉ ምን ደጃጅላ ብለው የተናገሩት ብሎ ይደርስበታል ማለት ነው طيب ስለዚህ ትክክለኛው ሹዕባ የተናገሩት መሆኑን ይደርስበታል واذا عرفت هذا ይላል ይሄን ከተናገሩ በኋላ ምን አሉ واذا عرفت هذا ይሄን ከተረዳህና ከተገነዘብ فهذا الترجيح لا يخرج عما ذكرناه عن كونه من باب قبول أخبار العضول بل هو منه إن كتناقروا على باتك علي شيخ منالو إن كتردها فهذا الترجيح إيه ترجيح أهل يشوع بعقام ابن إسحاق بتملكته راجح ونمالك لمن إمام مالك يتناقروت خرج مخرج الغضب بقطع ملكنا وجرح يدرجوت ابن إسحاق المالك فلن تكذبوا على متوع علماء تناس يدرجوت لك على جن الزاوية يلا تو علماء تناس يدرجو بز ملك راجح يدرجو مالك فهذا الترجيح جن لا يخرج عما ذكرناه عن كونه من باب قبول أخبار العضل يراسو عضول يهون سوتين أخبار مكبل كمل وسط أيوة آمال بل هو منه يرسو أكان له كلت خبروች ሲጋጡ ኢማሙ ማሊክ የተናገሩትና ሹዕባ የተናገሩት ኢብኑ ኢስሐቅን በተመለከተ ተጋጡ ሲጋጡ አንድን ዘጋቢ በተመለከተ ነው የተጋጩት ابن إسحاق بتملكته سيقاتوا تتبعنا حقائق الخبرين يولتون خبروج من النت تكتاتلنا تمالتهم تكتاتلنا ومحل صدورهما يمنت إبت بوتاونم والباعث على التكلم بهما أو يكسون قدي تكتاتلنا فظهر الاعتماد على أحدهما أي عنده الممركز جلس هنا دون الآخرين لأن يكون ممركزاتين يقرأ المعتقد سلذي فهو من باب قبول الأخبار إيه من باب قبول الأخبار نو يمي هو الواقع إيه نستمر من باب قبول الأخبار نو علماء وجه أي نعم اجتهاد درجالو إيه قال لي النوقون علماء الجرح والتعديل أو يا درجالو اجتهاد درجالو اجتهاد ما درجوت قال من النو يا علماء وجه يتنايبت يهونون سو يتنايبت نجر من النو يملون طنات يا درجال طنات يا درجال طنات አድርጎ ግን የት ነው እዛው ዙሮ የሚሄደው من باب قبول الأخبار نميلو مالك إيه جن الزابي ونايدر يراسون تفسير يراسون
ጥረት አይደለም እየተናገረ ያለው ማለት ያለውን ነገር ይዳሰሳል ምንድነው ኢማሙ ማሊክ የተናገሩበት ምክንያቱ ምንድነው ጀርህ ያደረጉበት ሹዕባ ተዝኪያ ያደረጉበት ምክንያቱ ምንድነው ኢብኑ ኢስሐቅን በተመለከተ ይሄን ጥናት ያደርጋል ከኋላ ይመጣል ያን ጊዜ ኢጅቲሃዱን ተገልግሎ ነዓም ለምሳሌ ባየነው ምሳሌ የሹዕባን ራጂህ ያደረገ ማለት ነው من باب قول الاخبار ነው የሚሆነው ማለት ነው اي نعم فمن عمل بروايه التعديل والتزكيه يتعدلنا يتزكيان روايه تكبره يادرجه كذلك ومن عمل بروايه القدح والتجريح قدح تنقران تجريح تنقران باند ግለሰብ ላይ ማለት ነው እንዲሁ ደግሞ ተዕዲልም ተነግሯል ተዝኪያም ተነግሯል ተግባራው ያደረገ ያኛውንም ይሄኛውንም وان كان كل قائلين وان كان الكل ሁሉም ቢሆንም وان كان الكل ሁሉም ቢሆንም قابلين የሚቀበሉ لاخبار العدول የዑዱሎችን ታማኝ የሆኑ ዑለማዎችን ንግግር የተቀበሉ ቢሆንም عاملين بما يجب عليهم من قبول خبر المنقول يعني يتنجرون خبر يمقبل قدتا بيهونباتهم عاملين يسروا يفسموا بيهونوا بما يجب قدتا بيهونباتهم عليهم بالنسو لك من قبول خبر المنقول يعني يتلالف اللاتهم ملئت مالك بيوم مالك يدرساتهم أو يدرساتهم يعني يمقبل قدتا اللباتهم ተናገሩ አንቀበልም አሉ ማለት ነው የኢብኑ ኢስሐቅን ዘገባ በሹዕባ በኩል የደረሳቸው ደግሞ ኢብኑ ኢስሐቅ ያለበትን ሐዲስ ተቀበሉ ዋጅባቸው ነው ማለት ይሄው بما يجب عليهم عاملين بما يجب عليهم من قبول خبر المنقول فالكل ሁሉም ግን ሙጅተሂዱን ሙጅተሂዶች ናቸው ሁሉም ሙጅተሂዶች ናቸው ولكن ነገር ግን تخالفت الآثار የደረሷቸው ዜናዎች ተለያዩ وتفاوتت الأنظار أملكاتهم تلايو ومن هنا ونحوه وقع اختلاف المجتهدين في عدة مسائل من أمهات الدين الدينات لا يالو بركات مسائل وتلاي مجتهدات يتلايو بز ملك نوال قل هلاتهم مأجوراتنا بالنص الثابت يترقى بهنا ما ترجع منهم من له أجر عند أجر يماغن يالا ياو كتساسات مالته مجتهدون ومنهم من له أجران ولا أجر يماغن يالا ሁለት አጅርም ያገኝማል ከጊዜ በኋላ የመጡት ያንን ነገር ሲያረጋግጡት ተርጅህ ሲያደርጉ አዎ ኢጅቲሃድ ያደርጋሉ ይሄን ማን ተቃወመ ማንም የተቃወመ የለም ግን መጀመሪያ መልእክቱን የሚያስተላልፉት ዑለማዎች ይሄ ንግግራቸው من باب قبول الاخبار ነው من باب قبول اخبار الثقات من باب قبول اخبار العدول إيه واجبنا قدتان ومراج لهم ومن هنا علمت أن اختلاف الأئمة يا إما وجه من لا يتسوال في تصحيح خبر عند حديث صحيح ومالتنا من إمام عند إمام عند مري مالت عند عالم مالتنا وتضعيفه عند الحديث ضعيف مدرك من إمام آخر ليلا عالم مالتنا ناشئ أما تلقوه من أخبار العدول عن الرواة إيه كذبوا أي نعم أخبار العدول تمن كون كذبوا يدرساتشون بمكة النو انجي راساتشون جنزاباتشون آراءاتشون رأياتشون تقلقلوا أيد اللم من لا يسمى بدرساتشون زينا بدرساتشون زينا مكنيت يلا يلنا أي نعم إيه إنه يلنا فهو ناشئ عما تلقوه تاجنوا في منجنه من أخبار العدول كعدولة أخبار عن الرواة كرواة متملكة تمام فهذا الإمام لم يبلغه قالوا إيه عنده إمام أدرسهم عن الرواة هذا الخبر الذي حكم بصحته إلا العدالة إيه نعم عند علم أي نعم إيه حديث صحيح نوبلو اندي وصل النادر قو إذا حديث لاي سنسلة سند لاي يالوت عدالة وشناتو تامان وشناتو بميلو
سلام بنماذج فهذا الإمام لم يبلغه عن الرواة هذا الخبر الذي حكم بصحته إلا العدالة رواته تبعت كلام عدالة لا تشوي منهم يدرسوا طيب لمثال شعبة ابن يتحقن اللي تناقروا طيب كذلك والضبط عدالة لا تشوي ضبط لا تشوي منهم يدرسوا سلذب فصحح أخباراتهم صحيح هذا كجزء بهانا يمتع هنا علم بن تعقل سادر الملكة له كيف تصححه إلى المالك وفيه فلان كذاب ونحو هذا إذا سند لي إجل كذاب يلا أدت نصحح متادر قبله قال يمتع هنا علما أيوة يقوم المالك يقوم المالك لمن يعني بن يدرسوا عدالة مهنا توصلون يدرسوا مالك ومعلوم أن من صحح هذا الحديث هنا الحديث صحيح لو سو لم يبلغه الدرسهم في رجاله إذا قبوا سنسلة لي كذاب إن لا درسهم أن في رجاله كذاب إن لا درسهم أي نعم الدرسهم لأنه علم لقمه هذا الإمام بلغه من أحوال رواة ذلك الخبر أو بعضهم عدم العدالة وسوء الحفظ أو انقطاع الخبر وشذوذه حكم عليه بعدم الصحة لأنه علم لقمه أنا ذه رواة تلي عدالة لو سؤال لا ويم سوء الحفظ يلبس سؤال درسة ويم خبر منقطع ولا ويم شاذ ولا حكم عليه بعدم الصحة سلذ حديث صحيح هذا لما إيه لقمه يسولي جيب الله تفطرات ونوال አንዳንዱ ሰው መየግሊቡ عليه حسن الظن في الناس ሰዎች ላይ መልካም ግንዛቤ የሚያሸንፈው አለ በጥሩ መልክ ሰዎችን የመጠርጠር ማለት ነው የሚናገሩት ንግግር በስቅ እውነቱ ላይ ይቀበላል አንዳንድ ሰው አለ ومن الناس ከሰዎች መካከል ደግሞ من له نباهة وفطنة أي نعم وطول خبرة لأحوال الناس نباهة ያለው ፈጥኝ የሆነ ዘኪ የሆነ አክቲቭ የሆነ ነገሮችን ቶሎ የሚረዳ يسوتين هنيتات قنات من هذا السؤال فلا يكتفي بالظاهر يسوتين ظاهراتهم بمايك يما يركا يما يقطع نجوتين أكثر تروي الملكة تفطر على السؤال لمن قدام يفتش تجرن الله يدرس بتال يلا قريب علماء من لا يبتل فنياته إيه الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى علماء من لا يبت الاختلاف في ذلك ليس مداره على الرأي بقن الزالي على مهون ينقرون يالك ولا هو من أدلة أن مسألة التصحيح وضده اجتهاد أي تصحيح مدرك الناس وضعيف مدرك عندهم دمو جرح مدرك الناس تعديل مدرك اجتهاد نوعي له أيضا لم ينقرون يالك أيضا لم رواية ነው የሚያሉት ጉዳዩ ከሪዋያ ጋር የተሳሰረ ነው እንጂ ከቢራያ ጋር አይደለም እያሉ ነው እየነገሩን ያሉት ማለት ነው ስለዚህ بعض خلط የሚያደርገው ነገር የተሳሳተ መሆኑ እዚህ ላይ ግልጽ ይሆንልናል ማለት ነው ሰዎች ዑለማዎች የሚናገሩትን ንግግር በደንብ ካልተገነዘቡት በደንብ ጉዳዩን ካላዩት እንደወደቁ ይቀራሉ لولا العلم كان الناس كالبهائم እንደሚሉት ኢማሙ አህመድ رحمه الله تعالى ሰዎች نعم እውቀት ባይኖር ኑሮ የሰው ልጆች እንደ እንስሳ በሆኑ ነበር ነገሮችን እምትለያቸው ጠለቅ ያለ ግንዛቤ ባላቸው ዑለማዎች الإمام أحمد رحمه الله منالو لولا العلم كان الناس كالبهائم وقت باينور سوت عندن تسابوا نبر أو لزمنا الناس أحوج إلى العلم منهم إلى الطعام والشراب سوت ولا أوقت يسفل لقات سؤال مجبلنا مدد كم يسفل لقات سؤال يلك أوقت بدأ يسفل لقات سؤال يميلوت مالتنا رحمه الله تعالى أي نعم قرامنا قابها النقر بترطر هذا القوي يوطن له إلى موت مات مجبلنا مدد يحتاج إليه في اليوم مرتين أو ثلاثة مجب مدد ذاك أنوس سوت ولا جزء صوت جزء لا تفلقاته يشلال والعلم ذل يحتاج إليه كل وقت
እውቀት ግን በማንኛውም ሰከንድና ደቂቃ የሰው ልጆች ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው እውቀት ይሄ ስለዚህ احكام علماء الجرح والتعديل في الرجال اجتهاديه بلو مالتاچو انني سوچ محتمله للخطا ستت ሊሆን ይችላል ስለዚህ ሷብ ሊሆን ይችላል ستت ሊሆን ይችላል ጉዳዩ ሙልዚም አይደለም ለአኺር ሌሎችን የሚያስገድድ አይደለም ብለው ማለታቸው ስህተት መሆኑን ትረዳለህ ምንም አይነት ማስረጃ እንደሌላቸው ትረዳለህ ትገነዘባለህ ማለት ነው لكن ده المسائل الفقهية الاجتهادية التي لم يرد فيها نص فتحتمل الصواب وتحتمل الخطأ ولا تشنيع فيها ولا تغليظ ولا إنكار إيالو مجوهاتشو ستتمون ترد الله مالتهم إيه لك المسائل الفقهية الاجتهادية لي من ما ينت ماسرجة إلى اللولاي يا علماء منا قروس القواعد الشرعية بما مركز منا قروس صواب تيكلنا ليوني كلان خطأم ليوني كلان عنده باندو لاي إنكار يلم بلاتشو عندما التامنه له إيهم جرح مبتدعنا جرح الرواة عند ذو تمساسينه يحتمل الصواب ويحتمل الخطأ فلذا عنده ما تجس يلبتم عنده الموقف يلبتم عنده تناشت مكبات يلبتم يمينوش من المينت قنيونت عندنا لو اوك كودو اجهن انسا مالك اجهن انسا كودو اجهن انسا عندنا تدمو اجماع اللي بلو من ناقره الله سبحان الله اجماع من المسألة قال بعضهم اجمع العلماء ان مسائل الجرح والتعديل مسائل اجتهادية مسائل الجرح والتعديل مسائل اجتهادية أجمع العلماء كلهم كل يدرس من ثلاثة ولا تناقراله سبحان الله تملكت عجبنا والله من أين أأمرنا يا أخي عجبنا سبحان الله مكنيات من قالوا نبي محمد عليه الصلاة والسلام كموتوا بهالا فلم يبقى سوى الاجتهاد مصدرا في الحكم على الرجال بسويت لاي والثاني لما وسن فرد لما استد منه اجتهاد قرة نجي ليلا نقر يلمنا ليلا نقر يلمنا سلذي اجماع اللي بتقول ديوان ايه ابا بالدقمو علماء الجرح والتعديل في الرجال من باب الاجتهاد نقول مالت يقتضي تأصيل الأصول الباطلة باطل يهونو أدس مرهوتين يميامتان لمن مبطل بهونو سوچ لاي باطل يباطل بالغت بهونو سوچ دفاع لمادرج لمكلا كلماتو لا يلزموني لا يملكتنيم ولا يقنعوني لا يسامننيم أطغاوي አይደለም አላረካኝም ባክ ዝም በለኝ አጨጨቀኝ ዘርበል እየተባለኝ ያለው በዘውኒና አይመለከተኝም ብሎ ዝም ብል ጥሩ ነበር አው ጀርህ የሚያደርጉ ዑለማዎችን ሙተሰሪዎች እያለ ማብጠልጠሉ በጣም የሚያሳዝነው ማለት ነው አይኔ ግራ ተጋብቶኛል አለየልኝም ቢኖር ጥሩ ነበር ነገር ግን በዚህ አልቆም ይሄ አባባናቸው نعم የሰለፎች ተጥቢቃት ጋር የሚጋጭሙ እናገኘዋለን ሰለፎቻችን ለማበደዑ አሽኻስን ሰዎችን ሙብተዲዓዎች በሚሉ ጊዜ قبل تحقق الاجماع فيه የጋራ ስምምነት ሳይገኝ ማለት የጋራ ስምምነት ሳይገኝ አይ نعم ሙብተዲዓዎች ናቸው ብለው ይናገራሉ ከዛ ጋር ይጋጫል كذلك يسلفوቻችን منهج ጋር የሚጋጭሙ እናገኘዋለን المتقدمين والعلماء المعاصرين متقدم كونوا علماء منهج ጋር معاصر كونوا የሱና ዑለማዎች አቋም ጋር የሚጋጭሙ እናገኘዋለን ምን ይሄ አባባላቸው ኢጅማዕ ከለለ ዑለማዎች እስከተናዩበት ድረስ ተውባታችሁ ጉዳዩ ሙልዚም አይደለም የሚለው አባባል አሁንም
የሰለፎችን የሙተቀድሞችንም የሙዓሲሮችንም መንሃጅ ጧል ትችት እያደረገን ያለው بانهم يتسرعون في اطلاق الحكم قبل انعقاد الاجماع የጋራ ስምምነት ሳይገኝ ችኩሎች ናቸው ይፈጥናሉ በሚለው ሰለፎች ሙተቀድሞችንም ዘግይተው የመጡ የሱና ዑለማዎችንም አካሃድ ጥላሸት የሚቀባ አካሃድ መሆኑን ልትረዳና ልትገነዘብ ይገባሃል ማለት ነው ልትረዳ ልትገነዘብ ይገባሃል አይናም ይሄ ነው ስለዚህ علماء السنة جرحنا تعدل بتملكته أي نعم ملزم نويا بينقرنا مفسر كهونا ملزم نو لمن من باب الأخبار نو لا من باب الأحكام كأحكام سيهون من باب الأحكام سيهون من باب الأخبار نو من باب الأخبار دقمو أي نعم قام عليه الدليل في وجوب قبول ذلك إني مكبل جدة عند اللبن ما ترجعكم قالوا هذا مجرش علي منالو الصنعاني توضيح الأفكار كسنيو كتابات شولي لسنيو كتابات شولي منالو هذا تقرير كلام أهل الأصول وغيرهم إيه كلام أهل الأصول يأصول على بيتوش نقدر يرجع بيتوه هنا وغيرهم لنسمع علماء يرجع بيتوه فيه هنا من ملون التزكية والجرح من باب الأخبار يملون إجلاسة كما تقولها لا مالك إيه هنا سلزك فمن بلغه بعض الأخبار الصحيحة منه تيك لم يهونوا حديثوش يدرسوا أو الخاطئة وإن يتفاصل في رجل معين فمن بلغه بعض الأخبار الصحيحة تيك لم يهونوا زينوات يدرسوا أو الخاطئة وإن يتفاصل في رجل معين عند صوبة ملكة مال وبنى حكمه عليه بالزولي بين سكة بناء على ذلك بذلك مسرة سوال هو في الحقيقة بنى حكمه على خبر بخبر لا ينو فردية ستقال له بخبر لا ينو فردية ستقال له بسموا يا يسموا نقر خطأ لهوني شلال ويم لقمو ثواب لهوني شلال السجن حكم جيسد بخبر لا ينو منه بخبر لا ينو منه تكذبوا على يمتو علماء وش نعم قد يوني قالوا إن أخبار ጥናት ያደርጋሉ بين ثبوتها وعدمها ترقاقطال أو ترقاقطال يميلون وبين متشددها ومتساهلها ومعتدلها وبين مجملها ومفصلها حتى يصل إلى الحكم المناسب المعتدل في هذا الرجل أي نعم تكذبوا على المتعلم ጥናት ያደርጋል ይሄ ዜና ተረጋግጧል ወይ ሊሳል ተረጋገጠም متشدد ነው ወይ ጃሪህ ሆኗል ወይ متساهل ነው معتدل መካከለኛ ነው ወይ ግድለሽ ነው ወይ የሚለው مجمل مفصل በጥቅል የተነገረ አለ በዝርዝር ይሄን ሁሉ አይቶ حتى يصل الى الحكم اجتهاد ያደርግና المناسب المعتدل في هذا الرجل ይሄን ሰው በተመለከተ مناسب የሆነ ተስማሚ የሆነ ፍርድ ይፈርዳል وهو مجتهد في هذا ايضا ግን مجتهد ነው በዚህ ነገር ላይ مجتهد ነው በዚህ ነገር ላይ አይና ግን ጥናት የሚያደርገው መጀመሪያ የመጣለትን خبر الثقة ጥናት እያደረገ ያለው ማለት ሁኔታውን አይቶ አይ نعم اجتهاد ይገለገላል እዚህ ቦታ ላይ ማለት ነው ያን ነገር ራጅህ ለማድረግ ራጅህ ማንኛው ነው ለማለት اجتهاد ያደርጋል وهذه الدراسة እቺ ድራሳ ደግሞ እቺ ድራሳ لا تخرجها من كونها اخبار ثقات የثقات خبر كما هو أتوتم وهذه أي نعم هذه الدراسة اتشيك هالمتو تناس يمنى درجات دراسة ومالتنا تناس يمنى درجات لا تخرجها من كونها أخبار الثقات كما هو آية وطوم
فمبنى الحكم فرد ميساتو على الأخبار بأخبار لينون مالك فرد ميساتو بأخبار لينون والأخبار أخبار الجمو ليست محل رأي واستنباط يرأينا يستنباط بوتا أيضا لم أي نعم أيضا لم إنوك والأخبار أخبار ليست محل رأي واستنباط ومن يعرفين أي محل رأينا واستنباط ما يونالس أو محل رأينا واستنباط هو نرو إلزام يلمن لا تشوالن أو نعم يام دقمو قلت اسكالو ندرسنا اجتهاد الناس قد نقرونه ما ترجع قلت كهونا نعم لأن تسميت ويم لدي سميت يتتوايد لهم قدام وده حقوني لالي حتى قلت كالهونا محل اجتهاد كهونا نعم إلزام يلم إيقن أخبارنا مبنى الحكم تاقلوا كذي وعلى يمتوا عالم راجح شادر اجتهاد لي قلدنا إذن قن على الأخبار بدرسوا زينا لا ينومي مثلا فرد ميشتغلنا مالك والأخبار ليست محل رأي واستنباط يا استنباطنا يا رأي بوتا إلى الأخبار واجتهاد لك كالفتية فتوى عندما استثمالكم فتوى عندما أيضا لم قدايون من لي في المسائل الفقهية الاجتهادية اجتهاد الناس تناقضون مسائل وجلي فتوى عندما أيضا لم قدايون لذلك لم حتى يقال فيها تحتمل الخطأ وتحتمل الصواب يبقى الزن مسائل ما نوم اجتهاد من الناس يقولون دهونو المسائل الفقهية عندي سوف فتوى لن يدرقوا أيضا لما يجب قدايو كذا من الناس يونا يرم يمنو لمن إيه أخبار دقمو محل رأينا واستنباط أيضا لم يهن الوقت أيضا لو إلزام لم اجتهاد الناس نقرنا وبلو إنه سوت إن نقر يفتروت حماية لأهل البدع من أحكام علماء وجه كم يفرضات وفرضت أهل البدع وجه لما ما تكتر علماء وجه فرد عند أغنياتهم دم مبتدعات يمني قرب الله كلا لا مالك بسلف الوجه علماء وجه أحكام لا يقبلوا شبهة لما افتر يمدرج نجر وهون وقي طيب علماء وجه منا قرط نقدر جرحه مفسر كوانا تقبل إن تهلو علماء وجه يتقبلوا لم ثاني ابن عمر رضي الله عنه نفاة القدر قدر يميقاوموا يهونوا سوچ عراق لاي بتفلفلበት ጊዜ عراق የሚባለው ሀገር ላይ እነኚህ ቀደርን የሚቃወሙ ሰዎች በመነጡ ጊዜ ሁለት ሰዎች ከኢራቅ ሀገር መጡ ሁለት ሰዎች ከኢራቅ ሀገር መጡ يحيى ابن يعمرና حميد ابن عبد الرحمن የሚባሉት ከኢራቅ ሀገር መጡ ሊጠይቁ መጡ ከደረሱ በኋላ ጠየቋቸው ቀደር የሚቃወሙ ሰዎች አካባቢያችን ተፈጥረዋል እውቀትን የሚያፈላልጉ የሆኑ ብለው ሲነግሯቸው ሙባሸራ فإذا لقيت أولئك ناس እነኚህን ሰዎች በምታገኛቸው ጊዜ فأخبرهم ንገረልኝ أني بريء منهم እኔ ከነርሱ ንጹህ እንደሆንኩኝ وأنهم براء مني እነሱም ከኔ ንጹህ እንደሆኑ ንገረልኝ አሉ ሙስሊም ሶሂህ ሙስሊም ያለ ዘገባ ማለት ابن عمر
رضي الله عنه حكم عليه فرد سط مباشرة فرد سط بالتاتون مال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني الناس أني كان الناس نسون دونكم الناس كان نسون دونو نجر اللي بلون يالوت مالك استجاب له التابعيان إنني هو التابعون يحيى بن يعمرنا حميد ابن عبد الرحمن هلتو تابعيوች حساباتهم تقبلوا ولم ينتظروا حتى يتحقق اجماع اسكم يرغاغط ድረስ ብለው የጠበቁት ነገር አልነበራቸውም ማለት ነው የጠበቁት ነገር አልነበራቸውም ابن عمر ብቻቸውን ውሳኔ ወሰን ተቀብለው ይሄዱ ለምን መጀመሪያ የነገሯቸው ታማኞች ስለነበሩ እነኚህ ሁለት ታቢዖች يحيى بن يعمرنا حميد ابن عبد الرحمن ታማኞች ስለነበሩ እነሱ በነገሯቸው ዜና ابن عمر አያውቋቸው እነኚህን ሰዎች እነኚህ ኢራቅ ላይ ያሉ ሙብተዲዓዎች ነው ከደረጃዎችን አያውቋቸው ብቻ እነኚህ ታማኝ የሆኑ ሰዎች ነገሯቸው በነገሯቸው መልክ ፈድሰቱ ውሳኔ ወሰኑ ማለት ነው አይ ኢጅማዕ ጉዳዩ ላይ ኢጅማዕ የለምና እስቲ እንረጋጋ አላሉም እነኚህ ሁለት ታቢዒዎች ማለት ነው በደስታ ጉዳዩን ተቀብለው ወደ ሀገራቸው ተመለሱ ማለት ነው አይና الخطيب البغدادي الكفاية كثير كتاباته لي اتفق أهل العلم على أن من جرحه الواحد عند سو جرح هذا الرجل كل السو عنده لا سو دمو تعديل بهذا الرجال تمساساي قطر يالو تعديل بهذا الرجل جرحه أولى نبرة أولى لمهونو يقرأ سممنة مكنية جارح عن أمر باطن دبك سوور سلا ولا نقرنا ويا ورا اللو قالوا بهلا وجرى شالي من قالوا فوجب لذلك أن يكون الجرح أولى من التعديل جرح قريبنا يمسة أمهنه واجبنا فوجب جدته هنا لذلك أن يكون الجرح أولى من التعديل واجبنا ويا لكم العلماء اتفق أهل العلم جميعا يقرأ من هذا القوال عندي سو عندنا أكل جرح بيادرقوا بيتشو وين هو السوج ليلة ودمو تعديل هذا تمساسي قطر يالاتشو فجارحو تجارات تمساسي قطر يالاتشو بيهونو معدلوش جرح يادرقوا الناس قدم لنا لمن جارحو أمر باطن يهنيو تعديل يادرقوا سو يماوك أو يهونا مستر نقر سلالو مالك فلذلك فوجب لذلك أن يكون الجرح أولى من التعديل واجب هذا واجب نواب الكفاية في الكتابات ولا مرض كذلك الحافظ ابن الصلاح علم عنده ذو الكفاية في الكتابات والسنة اختلفوا إلى في أنه هل يثبت الجرح والتعديل بقول واحد أو لا بد من اثنين جرحنا تعديل بانديتو نقدر يسألنا وين الثلاثة وجمعنا لباتوا ومنه كذلك أي هلت كالهنو ተቀባይነት የለውም ልክ ሸሃዳ ላይ የምስክር ቃል ሲሰጥ አንድ ሰው ሁለት ካልሆነ ተቀባይነት እንደሌለው ጀርህና ተዕዲል ላይ ሁለት መሆን አለባቸው አሉ ከፊሎቹ ومنهم من قال وهو الصحيح الذي اختاره الحافظ أبو بكر من الخطيب وغيره أنه يثبت بواحد تذكر الناس الحافظ أبو بكر الخطيب السادسو يمرطوت يهونو عند سو እንኳን ቢሆን ተቀባይነት አለው የሚለው ነው تقبلنت علو يملونه لمن؟ لأن العدد لم يشترط في قبول الخبر خبر لما قبل عدد قطر شرط قال تدرج منا خبر زين لما قبل نعم عدد الشرط قال تدرج فلم يشترط في جرح راويه وتعديله حديث من ذا قبل جرح لما أدركنا أي نعم تعديل لما أدرك قطر شرط قال تدرج بخلاف الشهادات بشهادات تقراني لك أولم من أبو علم الحافظ ابن الصلاح رحمه الله إذا استمع في شخص جرح وتعديل بعد تولاي جرح الناس تعديل كتسبع السبال فالجرح مقدم جرح مقدم نال
جرح مقدم نو جرح مقدم نو لمن معدل قلت هنا التي نقروا من نقروا المعدل يخبر عما ظهر من حاله قلت هنا التي نقروا جارح قل يخبر عن باطن خفي على المعدل معدل بهونه سو تذكره ميسطو سلاي يتدبق النجر ነው ያወራ ያለው جارح ዋል የሚተቸው አካል ስለዚህ فإن كان عدد المعدلين تعديل ما يدرجوا التزكية ما يدرجوا قطراتهم كهنا أكثر بذوك كهنا فقد قيل بقيت تولان التعديل أولى تولان تعديل قد ما يتقال تولان والصحيح بنت الكلام والذي عليه الجمهور بركات علماء يلبتان تبلكت والصحيح والذي عليه الجمهور بركات علماء يلبت فكل يوم يلالو الحافظ ابن الصلاح من قالوا والصحيح والذي عليه الجمهور أن الجرح أولى لما ذكرناه إيه هنا العلامة الشنقيطي رحمه الله تعالى من قالوا الجرح إذا تعارض مع التعديل قدم الجرح جرح كتعديل قرار يميقات إما يميفالس كهنا جرحون الناس قدما لن نعم مبتدئ لنا عن الناس قدما لن مثال رواتو لي كبير عوت على نجر ستجتو كهنا يا الناس قدما لن مثال سيء الحفظ اليوني سنان لمن لأن المجرح يلالو الشيخ الشنقيطي رحمه الله تعالى لأن المجرح اطلع على أمر خفي تبكي هنا النجر لسوش الدواء إلى جابت النجر نو يتجنزبوا معدلوا سمقوا قطرات تبذلون فإن كان المعدلون أكثر من المجرحين بهون انقام كمجرحوا قطرات تبذلون معدلوا سمقوا لأن سبب تقديم الجرح جرح من الناس قدموا بس مكنياته علم مجرح ما وقنونا بما خفي على المعدل بمعدل لا يتدبك النجر سلاوك أمر بمعدل لا يتدبك النجر سلاوك إيه من علم حجة على من لم يعلم يمين القاعدة مرة أيوة المثبت مقدم على النافي الجرح مفسر مقدم على التعديل قاعدة من قالوا لأن سبب تقديم الجرح علم المجرح بما خفي على المعدل وذلك يدمو لا ينتفي بكثرة عدد المعدلين آية إلينا نو يسلنا سولو سلفي نو يملوا القطرات بذن قابيون ياسو بدوا يشيلوا منهم جرحنا وكيل بالله بابا يقدم التعديل يقدم الثورة للكثرة بذو كونه وهو ضعيف دكاما نوالو خلاص قرب قفل من يبقى هون أي تعديل قطراتهم بذو كونه بركات علماء عند هذا القوتال سلفيين وبلوتال سنة وبلوتال ويمن رواة الحديث كهنا تقروا بدعة هنا أي اللي يتيننا وبلوال بلو يمنوا سوء قطرات بذن قابيهن تقبل إن تلهم ماله وكيل يعدل ما يقدم وكيل يقدم التعديل للكثرة وهو ضعيف نلال المذكرة كتنية كتابات شولي الشنقيطي رحمه الله تعالى سلزف هؤلاء يتعلقون بخيوط الأنكبوت نوع من لك يتعلقون بخيوط الأنكبوت النووي رحمه الله تعالى من قالوا ولو تعارض جرح وتعديل جرحنا تعديل بقاج قال عنده علم عنده جرح هذا الرقم عنده علم دمو يعني نسو تعديل هذا الرقم مثلا تقاج قدم جرح يقدم على المختار الذي قاله المحققون والجماهير إلى النووي رحمه الله تعالى شرح مسلم الإمام من قالوا جرحنا تعديل بقاج جرح مقدم اللبت على المختار مرتبه ونولي يقرالوا الذي قاله المحققون محققوች የተናገሩት ይኖር والجماهير በርካታዎች የተናገሩት ይሄ ነው ولا فرق بين أن يكون عدد المعدلين أكثر أو أقل من الذي يتكلم يمعدلوتو قطراتو ببزام يمعدلوتو نعم قطراتو
ببزم بيان ثمار وكلا بل الأبابال تقولون إذا كان المعدلون أكثر معدلوش قدراته بذكونه قدم التعديل تعديل يقدم على بالوالد والصحيح تيكل الناظم الأول يمجمر ونوار من جرح يقدم على الملو محقق وشالبت جماهير وشالبت لأن الجارح اطلع على أمر خفي جهله المعدل جارح متى توسو اطلع تجنزوال أيتوال تملكتوالنا على أمر بداي خفي هنا مستري هنا مالته دبك سوري هنا جهله المعدل يما يوقوي هنا شرحه مسلم لي يسأمته مالته كذلك ابن كثير رحمه الله تعالى اختصار علوم الحديث كسني كتاب لي من ابن كثير رحمه الله تعالى أما إذا تعرض جرح وتعديل جرحنا تعديل كذا يمجدك هنا فينبغي أن يكون الجرح حينئذ مفسرا يعني زي جرح من هنا اللبت مفسر من هنا اللبت مفسر من هنا اللبت لم ثاني كمبتدعوች ጋር አብሮ ይቀመጣል ከሙብተዲዓዎች ጋር ይበላል ይጠጣል ሙብተዲዓዎችን አይጠላቸውም እነሱ ወዳጅ አድርጎ ይዟል ባልንጀራዎች አድርጎ ይዟቸዋል ለምሳሌ እነሱን ሰና እያደረገ ነው እያሞገሳቸው ነው እያወደሳቸው ነው ጀርሁ ሙፈሰር ወጀህ طيب ይሄን ካለ على كل حال ምን አሉ ابن كثير جرحنا تعديل ከተጋጨ ጀርሁ ያን ጊዜ ምን ሆነ አለበት ሙፈሰር መሆን አለበት አሉ ሙፈሰር ከሆነ በኋላ መቀደም አለበት እሱ ወይስ ተርጂህ እናደርጋለን بالكسرة የቁጥር ብዛት አይተን ወይስ አህፈዙን በጣም የሚሸመድድ የሆነውን እናስቀድማለን በሚለው የሐሳብ ልዩነት አለ ካሉ በኋላ والصحيح ትክክለኛው أن الجرح جرح مقدم مطلقا ምንም ገደብ ሳይደረግ በጥቅል ሁኔታ جرح مقدم አለበት ትክክለኛው ይሆናል إذا كان مفسرا مفسر كونه جرح يقدمال كذلك السيوطي من لالو تقريب كسني كتاب لي من لالو إذا اجتمع فيه جرح مفسر والتعديل قالوا بعد سولي جرح مفسر على تعديل مال كلتهم تسبسوا فالجرح مقدم جرح مقدم نال ولو زاد عدد المعدل تعديل ما يدرب سوت قدراته بميزان قاض هذا هو الأصح تذكرنا وهنال عند الفقهاء فقهاء الزمنا والأصوليين أصوليتنا فقهاء وجاء تذكرنا وهنو تذكرنا وهنو من فقهاء وجاء أصوليتنا سنة جرح مفسر مكبل واجب نو ولما وجيات كما قالوا من سنة حكم بالعيون لنا وإن كنت وحدك بالتنيا انقبتهن وإن خالفك أهل الأرض مثل رأيان له الروح كانت تتقاراني هنا أملكا كتنقابل ورو حقا مجد أدرقه ياز أتوال كجاجاتهن ما نمسو إن فلقا يوزاوزها أي قباون حقه يتنياونو أفلا كذبها له حق لا يصنع أي نعم إيه هنا كن على الحق وإن كنت وحدك وإن خالفك أهل الأرض مثل قلت لا يالسه الله بيضطررهم أي نعم إن العلماء ساتن ابن القيم رحمه الله تعالى ابن مسعود رضي الله عنه إلا تناقروا كلمات الجماعة ما وافق الحق وإن كنت وحدك بالتنين قابلتهن كحتى ذا يمي قدمنا وجماعين يبالوا لو الناس كمتوا كل ملك كذلك عبد الرحمن المعلمي رحمه الله تعالى عبد الرحمن المعلمي يتبالو تعالى التنكيل كالسنة كتابات ولي من قالوا الجرح إذا كان مفسرا فالعمل عليه لك سبحان الله الجرح جرح إذا كان مفسر كهنا فالعمل عليه ولما وجه تقباره وياد الرجال فالعمل عليه وهذه القضية يعرف ما فيها بمعرفة دليلها هي قد داي وسالوا متاكو ما ترجعون ستوقونا ستجنزبونه إلى الله رحمه الله تعالى كذلك أحمد شاكر
رحمه الله تعالى أحمد شاكر من لالو البعث الحديث كتني كتاب لي إذا اجتمع في الراوي جرح مبينا أي نعم جرح مبين السبب أنه تعديل عند راوي لي جرح مبين السبب مكنياته يتبرر الرأي هنا تعديل بسبب فالجرح مقدم جرح مقدم نوال وإن كثر عدد المعدلين يمعدلوا قطراته يبدانكوا لمن جارح زيادة علم له لأن مع الجارح زيادة علم تجمع يقتل له لم يطلع عليها المعدلون معدلوا يما يقولوا هنا هنا قالوا فالجرح مقدم جرح ومقدم يلبت ايامنا እንግዲህ እነኚህ ታላላቅ ዑለማዎች ይሄን እየተናገሩ እያለ አይናን እኛ ምንድነው ያወራናል ማለት كذلك سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى طيب طيقاته هل يشترط في الجرح الاجماع بلو طيقاته جرح لما ادرج اجماع شرط ነው ማለት الجواب هذا من شؤون الحفاظ ايه حفاظዎች መብት ነው እነሱ ነው ይመለከታል حفاظ الحديث حديث يحفظ يهونو النسني ملكتال وليس أيضا لما من شرطهم أنني حديث يحفظ علماء وجه حفاظ كما كاتمت مسمرت أيضا لم أيجمع يدرس من اسمنور من أن هذا مجروح إيه مجروح لو بملو يدرس من نفس يلا تومونه شرط أيضا لم بل المثبت أي نعم جرح هذا الرجل يصدقوا آكان مقدم على النافي كم يقاوموا كرمه يسطوال ايه من شؤون الحفاظ نوع جرح بالمدر ግን اجماع شرط على درجوا من الناس شرط على درجوا مثبت ሆኖ مقدم على النافي فالمزكي تزكيه የሚያደርገው ሰው هذا نافي نافي فالمثبت مقدم على النافي اي نعم فالمزكي هذا نافي نوع اي سيكلኛ ሰው ነው የሚለው نافي نوع والذي عنده جرح له سو ደግሞ هذا مثبت ነው ይሄ ሙቀደሙን የሚቀደመው ይሄ ነው جرح ያደረገው ሰው ምን ያደረገ ነው ኢስባት ያደረገ ነው እንደሆነ ችግር አለበት ይላል የተናገረን ያለው ተዝከም ያደረገው ሰው ደግሞ ምንም የለበትም ባይ ነው አይደለም ችግር አለበት ነው ያጸደቀው ሰው ይቀደማል ብለው ነው ሼኹ መልስ የመለሱት ማለት ይሄ ነው كذلك الشيخ زيد بن محمد المدخلي حفظه الله تعالى سلا جرحنا سلا تعديل تضيقوا جرحنا تعديل يميوك هنا عالم أسباب الجرح يميوك كهنا ولو كان واحدا عند مقابل يقبل الجرح من العدل اللي قبلوا علماء جرحنا تعديل يميقات كهنا قدم الجرح المفصل هنا جرح يقدم على التعديل لمن جارح عنده زيادة علم تجمع يوقتالونا وهذا هو قول الجمهور يبركاتوتو نغغرنو ولا عبرة بكثرة العدد اي نعم او قلته جارحوች ማነው አንዱ ጃሪህ ሰበብ እስከቀረበ ድረስ تعديل የሚያደርጉት ቁጥራቸው ብዙ ይሁን ጥቂት ይሁን ምንም ግምት አይሰጠውም ጃሪሁ የሱ ንግግር زيادة علم ስላለው ጀርሁ ተቀዳሚነት አለው ይሄ ደግሞ قول الجمهور يبركاتوቹ ዑለማዎች አቋም ነው ይላል ስለዚህ ሐቁ ግልጽ ነው صاحب الهوى فلا يكفي شيء ለኝ በርካታ ዑለማዎች እየተናገሩ ያለ ስሜቱን የጋለበ የሆነ ስሜቱን እንደፈለገ የሚያሽከረክረው የሆነ ሰው فلا يكفي شيء ምን ነገር አይበቃው ويتعلق يتساسرال بخيوط العنكبوت نعم لك እንደ ሽረር ደካማ በሆኑ ነገሮች ላይ ተልካሻ በሆኑ ነገሮች ላይ እንደ ተንጠለጠለ ትመለከተዋለህ ማለት ነው ትመለከተዋለህ ስለዚህ ይህ ዑለማዎች ይህን ጉድ እየተናገሩ ታዲያ ምን አይነት መስፈርት ይዘህ ነው ዑለማዎች ስላይተውበታል ማስገደድ አይቻልም እያልክ የምትዋጅቀው እስኪ ማስረጃህን አቅርብልን نكتفي بهذا القدر هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد